احنا في الفيديو ده هنتعرف اكتر على ايكان، هنتعرف على دورها وعلى المسؤوليات اللي هي بتقوم بيها. في 3 انواع من الموارد ايكان بتشتغل فيهم: الاسماء اللي هم الدومينز، الارقام اللي هم الاي بي نمبرز او الاي بي ادرسز، والناس اللي بتشتغل في النتوركس والاي تي تعرف قوي مصطلح الاي بي ادرس. والحاجه الثالثه اللي هي البروتوكول بارامترز. البروتوكول بارامترز باختصار هي ان اي ابلكيشن موجود اونلاين محتاج برضو يبقى عنده رقم بيتقال عليه بورت نمبر بيعرفه. بالتالي لما الابلكيشنز بتحتاج ان هي تكلم بعض او خدمات فيها بتنادي على بعض، هي في الحقيقه بتكوميونيكيت عن طريق الايه البورت نمبرز دي. فالبروتوكول بارامترز دي ومن امثلتها بالمناسبه الويب مثلا بورت نمبر بتاعته 80، الدي ان اس 53 وغيرها. فده كمان ريسورس من الريسورسز او مورد من الموارد اللي ايكان بتديرهم وبتنظمهم. بالنسبه للاي بي نمبرز او اللي هي ارقام الانترنت، ده المورد الاخر اللي ايكان مسؤوله عن توزيعه وعن ادارته وكذا. وفي الحقيقه ان دور الايكان هنا بيكون تنسيق مع 5 جهات تانية. ال5 جهات دول كل واحده فيهم موجوده في منطقه جغرافيه مختلفه. ايكان بتوزع الاي بي نمبرز او ارقام الانترنت لل5 جهات دول، وبعد كده كل جهه من ال5 بتقوم بتوزيع الارقام دي في المنطقه اللي هي فيها. فلو احنا شفنا هنا على الشاشه هنلاقي انه ال5 جهات دول اللي هم بيتقال عليهم ريجنال انترنت ريجسترز، تمام. ارن على سبيل المثال موجوده في امريكا الشماليه، لاكنيك في امريكا الجنوبيه، افرينيك في افريقيا، رايب ان سي سي في اوروبا والشرق الاوسط، واي بي نيك بتوزع الارقام الانترنت في منطقه ايجيا باسيفيك او اسيا. ال5 جهات دول بيحصلوا على اي بي بلوكس من الايكان من خلال ما يعرف باسم الايانا فانكشن، وبعد كده هم بيقوموا بتوزيع النمبرز دول على الاي اس بيز او مقدمي خدمات الانترنت اللي موجودين في الريجنز عندهم. دلوقتي هنتكلم على الايكان ايكو سيستم وايه هي المكونات الاساسيه بتاعته. في 3 مكونات في الايكان. في جزء اللي هو خاص بالاورجنايزيشن نفسها، الجزء الثاني اللي هو مجلس الاداره، الجزء الثالث وده الجزء الاكبر ويمكن يكون الاهم اللي هو بنقول عليه الايكان كوميونتي. ودي في الحقيقه هي يمكن آلاف من الافراد والمؤسسات اللي بيشاركوا في الايكان وفي عمليه وضع السياسات الخاصه بالدومينز وتنظيم الدومينز. وهنا بنتكلم على كوميونتي مختلفه من جهات مختلفه بنقول عليها مالتي ستيك هولدر كوميونتي. والسبب ان احنا بنقول عليها مالتي ستيك هولدر كوميونتي لان كل جهه او كل مجموعه بتشارك هي بتمثل افكار مختلفه. ممكن نشوف مثلا حاجه زي الجي ان اس او، هنا دي مثلا المجموعه المسؤوله عن الجينيريك توب ليفل دومينز اسمها جينيريك نيم سبورتنج اورجانيزيشن، ده النيم. فدي هنا تحتيها مثلا الريجسترارز اللي احنا اتكلمنا عليهم قبل كده، الشركات اللي احنا بنسجل عندهم دومين نيمز بيشاركوا من خلال الجي ان اس او في عمليه وضع السياسه. برضو في شركات تانية من الاي اس بيز للبزنس لغيرها. فلو هنا النهارده انا مثلا بشتغل في شركه او عندي شركه بقدم خدمات زي هوستنج او ويب ديفلوبمنت ومعاها بقدم مثلا بسل او بريسل دومين نيمز، ممكن يكون هو ده المكان اللي انا اقدر اشارك فيه في الايكان وفي عمليه وضع السياسه للدومينز في الايكان. لو انا النهارده بشتغل في الدي ان اس سكيورتي، باوبريت مثلا دي ان اس سيرفرز ومهتم بالدي ان اس سكيورتي، ممكن يكون مكاني اللي اقدر اشارك فيه هنا من خلال دي مجموعه تقنيه اسمها السكيورتي اند ستابيليتي ادفايزري كوميتي او الاس ساك، واقدر ان انا اشارك هنا. بيطلعوا طبعا ريبورتس كلها ريبورتس فنيه على السكيورنج الدي ان اس، فده ممكن يكون مكاني لو انا شخص تقني ان انا اشارك هنا. لو انا بشتغل في جامعه او في الاي تي اي على سبيل المثال كجهه برضو بيحصل فيها شغل للبناء القدرات والبحث وغيرها، ممكن ان انا اشارك في الايكان ات لارج. هنا في مجال لمشاركه الافراد، مشاركه المجتمع المدني، مشاركه الجهات البحثيه والعلميه، فده ممكن يبقى المكان اللي انا اشارك فيه. كمان احنا بنعمل برامج طبعا على سكيل اصغر بكتير في بناء القدرات في الدي ان اس، وممكن يكون من اهتمامات الشباب اللي بيشتغل في مجال الاي تي ان هو ينمي قدراته في مجال الدي ان اس. فممكن ان هو يشارك في ورش العمل او البرامج التدريبيه اللي ايكان بتعملها، واللي بعضها ممكن يتم من خلال الاي تي اي او من خلال الدي ان اس سنتر اللي موجود هنا في مصر. فده مثلا مثال تاني انه ايكان كمان بتتيح فرصه للشباب
ان هو يشاركوا في اجتماعات الايكان اللي بتحصل خلال السنه. ايكان عندها 3 اجتماعات بتحصل خلال السنه، يشاركوا فيها ويتعلموا ازاي يشاركوا في الوركينج جروبس المختلفه، ويتعلموا ازاي يشاركوا في عمليه تطوير السياسات الخاصه بالدومينز، او ان هم يشاركوا في يعني برايهم في الحاجات اللي ليها علاقه مثلا بالدي ان اس سكيورتي او غيرها من الامور. البرامج دي على سبيل المثال في منها برنامج اسمه الفيلوشيب بروجرام، والفيلوشيب بروجرام ده هو بيسمح او بيفند المشاركين ان هم يجوا اجتماعات الايكان، وبيوفر لهم الفاندز اللازمه لده. طبعا في بروسيس للتقديم وموجوده كلها برضو في اللينكس المتاحة مع الفيديو ده. برنامج تاني مخصص للطلبة في السن ما بين 18 و 30 سنة، سواء كانوا اندر جراديوت او بوست جراديوت، يقدروا ان هم برضو يشاركوا فيه، اسمه الايكان نكست جن. ده الهدف من البرنامج ده هو اعداد الجنريشن يعني القادمة اللي يقدروا ان هم يقودوا عملية تطوير السياسة الخاصة بالدومينز في الايكان. فبنشوف البرنامج ده مشاركين جايين من الجامعات، سواء كانوا بيدرسوا حاجات تقنية زي كمبيوتر أو غيرها، هندسة أو حاجات زي كده، أو حتى بيدرسوا حاجات غير تقنية زي قانون أو public policy أو غيرها من البرامج. ففي اهتمامات مختلفة وفي مجالات مختلفة في الآيكان للاهتمامات المختلفة دي وللناس المختلفة إن هي تشارك بيها. مثال أخير برضو للناس اللي هي interested إنها تتعلم أكتر عن الآيكان وتشارك أكتر في الآيكان، إن إحنا عندنا اونلاين ليرنينج بلاتفورم اسمها الايكان ليرن. البرامج المختلفه فيها كلها متاحه يعني من غير اي رسوم، وتقدروا انكم تاخدوا كورسز كلها حاجات بسيطه بتعلم مبادئ عن الدي ان اس، عن ازاي تشاركوا في الايكان، ايكان بتعمل ايه وحاجات من هذا النوع. فممكن برضو من خلال الايكان ليرن انكم تعرفوا اكتر عن الايكان، وبعد كده ممكن تقدموا مثلا على انكم تاخدوا فيلوشيب وتشاركوا في اجتماع الايكان، او تشاركوا في ورشه عمل للدي ان اس او غيرها من النشاطات.